لازم يكون عندك قوة إرادة. هو انت كده بقى انا هوريك الاراده. انت بتعمل ايه؟ من هنا ورايح هنعمل اكل متحضر، هعمل شويه سلطه وشويه شوربه. يا هانم احنا بناكل عشان نعيش، مش عايشين عشان ناكل. انت عارف ايه ده؟ ايوه جرجير عشان السلطه. ده بقدونس والكزبرة علشان المحشي، عشان اجهزهولك لبكره. كزبره وبقدونس اهو كله اخضر، برضه هعمل سلطه. ها انت حر بقى. طبعا براحتي، من النهارده مفيش غير اكل صحي. يلعن ابو السلطه على اللي عايز ياكل سلطه. بقول لك يا لولو، المحشي ده مش هتعمل بكره، المحشي ده هناكله النهارده. حسبي الله ونعم الوكيل، وانا كنت مستنيه الاجازه تيجي. والله لا اتصل. بقول لك ايه يا هانم، الارض كلها تراب ليه؟ يلا كلها تنضف دلوقتي. حاضر. والله لما اتصل بالمدير واقول له ان هو ضحك عليكم واخد الاجازه المرضيه وهو ما فيهوش حاجه. الو.